السلام عليكم. نتمنوا على الله سبحانه وتعالى باش تكونوا في صحة جيدة. اليوم في هذا الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا لي برينسيبو غاز utilisés en soudage coupage. Il y a semi automatique هذا الغاز لي بوتي. باغ اكزومبل عندنا هنا لو غاز لي غاز لوجيف هو الفوقاني، هذا الفوقاني ديال القرعه ديال لا بوتي ا غاز. L'ancienne classification EN 439 وهذه classification suivant ISO 14175. Par exemple هاد لي كولور كاع لي زونتربريز اللي كيخدموا لا شودونغي و لا تويتري و سيمي اوتوماتيك كتلقى عندهم هاد لي بوتي، هاد القراعي لي كولور. باغ اكزومبل عندنا الكحل لو نوار راه ازوت بور. L'argon, le vert, il est additif avec 2% CO2. Argon, plus 8% CO2. 18% CO2. L'astylène, c'est marron. L'oxygène, l'oxygène ديما كيكون en blanc. Blanc, pardon. بون هادو هما لي زوجيف. هذا اوجيف لوجيف، هاد الفوقانيين هاد القراعي دابا ولا لي زوجيف كيكونوا اون كولور. هادو اوجيف بحال هنا غتلقى هذا سي او 2 غتلقاه سميتو بالكري سي او 2 غادي يكون كري. مثلا سي او 2 هو غادي يكون بالكري. وي سي او 2 هو هذا. سي او 2 هو لا سي ديوكسيد دو كربون، هو سي او 2 سي لو غري. بون نبداو حنا من الاول. لا غاز لاستيلين المارون لي بوتي. هاد لي بوتي هادو في لاستيلين كتلقاه في المارون. l'oxygène قلنا الابيض هو لو بلون. لوجيف l'argon vert foncé هو اللي شفنا هنا. vert foncé هو هذا. فوالا هذا هو لو vert. le vert foncé. l'azote noir غادي نشوفوه. dioxyde de carbone الغري. l'hélium le brun en brun هما هادو. فوالا دابا نشوفو نبداو بهذا. مثلا عندنا لازوت نوار هو N2 هو N2. La classification N2 permet d'éviter l'oxydation en gaz d'inertage. هذا الغاز تا هو اللي بور بروتيجي لي تويتري كيعملوه في l'inox pour protéger le bain de soudure. هنا عندنا l'argon هو اللي قلنا هاد لوجيف ديالو فيغ الخضر سي AR ولا L1 soudage TIG de tous les métaux, soudage MIG de l'aluminium. هذا argon pur. Il n'y a pas d'additif ما مخلطش. تنسودو بيه هذا التيغ تنستان inert gaz و soudage aussi MIG métal inert gaz. l'aluminium القرعه ديالو كتركب في السيمي اوتوماتيك في البوست. كتركب في البوست اسيدي بحال هادو هنا. هذا هو لو سيمي اوتوماتيك. هنا هاد السيما دون انستالاسيون دو سوداج ميغماغ. عندنا لا بوتي هي هادي و لو بوست هنايا جينيراتور ديفيدوار. vous avez la torche c'est le matériel de soudage. هادي هي لا بوتي هنايا ا غاز. bon on continue. قلنا la L1 soudage de tous les métaux
soudage MIG de l'aluminium. Voilà. من بعد عندنا le M12 هذا l'argon plus 2% CO2 additif كيزيدوا عليه 2% كيتسمى أركال. هذا c'est un terme commercial. les sociétés اللي كيعملوا الغاز اللي كيعملوا الرomplissage. donc soudage MIG des aciers inoxydables هذا كيسودوا به لينوكس بزاف. M12 مزيان مخير كيجي ان كوردون بريون ان كوردون مزيان y a pas de projection y a rien. عندنا لاركال عندنا لارغون تاني بلس 8% في 8% ديال CO2 M20. هاد M20 تا هو soudage MAG des aciers non alliés, excellente stabilité d'arc, peu de projection, réduction des fumées. ما فيش الدخان ما فيه لا بروجيكسيون والو كيسودي مزيان. لي زاليف دابا لي سودور وكلشي لارغون كيكون لو كوردون ديالو نقي. بعد كاينه لارغون بلس 18% لا M21 soudage MAG des aciers non alliés كيسودي لي زاسي كلشي هادو non alliés, excellente pénétration mais projection plus abondante. excellente هو مزيان لا M21 هذا لا ستيلين بهذا اللون هذا المارون زاد سوداج وكوبازكسيون كيكون هذا مع الاكسجين وكيقطعوا كيكبوا كما كنقولوا القراعي ديال الشاليمو لي طوليي وكلشي كيقطعوا به كوباز ديال لو فير كيخدموا بالاكسجين ولا ستيلين. الاكسجين هذا اون بلون ديما لوجيف ديالو بيض. ملي تشوفوا هاد لي كولور في لي زاتولي بحال لي ديبيتون دابا لي زاليف ديبيتون اللي غيتخرجوا من لي سونطر غادي يلاه يخدموا في لي زاتوليي توجور يفو فير اتونسيون لي بوتاي لي زوجيف الفوق راه كيبانوا لكم لي كولور بحال الخضر هو لارغون لو هذا لو ستيلين لو سي لو مارون لوكسيجين الابيض كما شفنا هنايا في هاد هاد لا ليست هاي هاد لا ليست هنا لو غاز لي كولور استيلين شفناها كلشي مارون غري بران. Voilà, nous avons les effets de gaz à l'argon de soudage MAG, les effets des gaz. Maintenant, CO2, CO2, addition de l'argon augmente la viscosité des mains de fusion et la pénétration des cordons, mais favorise les projections. CO2, le زدنا بحال هنايا زدنا على l'argon كيكون اللي augmente la viscosité ديالو والبينيتراسيون كتكون مزيانه. اليوم هذا اليوم حتى هو تيكون مزيان زدناه في البورسونتاج في لارغون augmente la température du bain de fusion et la vitesse de soudage تزيد في لا تمبيراتور ديال لو بان كتكون لا سودور مزيانه. عاود ثاني هنا الهيدروجين هذا الهيدروجين حتى هو مهم اديتيف تزاد على لارغون على هذا لارغون هذا زاد عليه l'additif ديالو كيكون addition dans l'argon améliore la pénétration et l'aspect des cordons. كتكون une bonne pénétration في le ديال le cordon l'aspect des cordons كيكون مخير. قلنا له الهيدروجين هذه HE هذه لاس ديالو HE هذا وي l'hélium l'oxygène O2 l'oxygène. Condition dans l'argon stabilise l'arc, améliore la pénétration et augmente la vitesse de soudage. L'oxygène تزاد عنده. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر والسلام عليكم إلى فرصة قادمة إن شاء الله.